يا ترى ليش أول ما نحط راسنا على المخدة بيبدأ عقلنا بيشتغل وبيفكر؟ طب ليش بيخطر عبالنا مليون فكرة ومشاكل وذكريات وأشياء صارت من سنين؟ مرحبا، أنا ورد المعري، وشغلتي كل يوم أعطيك معلومة ببساطة. فقرتنا لليوم: ليش بنفكر قبل النوم؟ هلا العلماء فسروها وقالوا إنه وقت النوم هو اللحظة الوحيدة يلي بنكون فيها بعيدين عن كل شي، يعني ما في جوال، ما في صوت، ما في حدا نحكي معه، ما في أي شي، بس نحنا وعقلنا. وقتها بيجي على العقل وبيقلك هلا خليني ورجيك شو صار معك باليوم كاملة. الحقيقة إنه العقل ما بيحب الفراغ، وإذا ما شغلناه نحنا هو راح يشغلنا. لهيك جرب تكتب أفكارك قبل النوم، أو اقرأ أي شي بسيط، أو حتى احكي مع حالك بهدوء، لأنه عقلك إذا ما طمنته راح يجننك.